السلام عليكم village، معكم SV. Aucun rôle، ال rôle اللي نحبو كاع يتيك وطاح لي. ماذا بيا دوكا les SV اللي كيما انا، اللي ما ينوضوش في الليل. ماشي نهضر مع العباد اللي ينوضوا في الليل، بينوا لنا رواحكم، parce que انا اللي راح نتوسوس له. ما راح ناخذ راي ni ال capitaine ni والو. انا ال capitaine فوتيت عليه parce que قنعني في هضرته، بصح ماهيش حنتبعو في كلش. اللي او يشوف روحه باللي ما يقنع ما يقنعش راح نفوتي عليه. انت شغل من الاول بنت لي خايف، ماشي ناكوزي فيك ولا لا. لا طلعت capitaine، بصح capitaine ما كان ما طلعتش خير، والله لو كان ما طلعتش خير. و je passe. Bonsoir، معاكم فلا simple villageoise. Bon، باش نقنعك parce que toujours le débat تاعك يقنعني، genre je sens نتايا كي تلعب un loup ولا un SV، donc فوتيت عليك parce que قنعتني. Mais le monsieur هذا، j'ai senti que tellement جاه le rôle تاعو un loup، من الخوف هذاك رفد يدو باش يطيح un capitaine باش نحو الشك منه. Alors عطاني الشك منه à 50% بلي un loup et je passe. Bon، السلام عليكم. شو انا كاينه حاجة ما فهمتهاش. ماشي انا اللي normalement نقنعك علاش خيرتك، normalement نتايا تقنعني est-ce que تستاهل هذه ال confiance ولا لا. OK، وما فهمتش علاش منا كامل هذو مشاو في هذه الموجه تاع قنعوني، comme si تايا ديت حاجة وراك فرحان بها. Alors OK، شغل show me the love، ورولي l'amour تاعكم. Normalement نتايا اصلا نتايا راك في بلاصة اللي normalement نتايا تقنعنا وتبروفي est-ce que تستاهلها ولا ما تستاهلهاش. حسيت باللي تبانيكيت يوسف، حسيتك شوية تبانيكيت وحسيتك ركبت نيشان الموجه تاعو ثان في اللي على بالي. خلاص الوقت. OK، SV، je passe. Capitaine، انت طلعت direct قلت لهم كل واحد يبروفي علاش فوتيت عليهم، علاش فوطاو عليك ولا فوطاو عليا. Bon، قبل ما نبداو كاع، اصلا انت حبيت rôle تاع capitaine. انت au début قبل ما يمدونا des cartes تحب ال rôle capitaine، راك شايف؟ تما انت que ce soit loup، que ce soit SV، راك شايف؟ حطلع capitaine. دي وحده. Bon، انت خويا قلت لي انا بنت لك paniqué، oui عندك الحق، mais bon ما انت قلت انا انت راك تحوس. Bon capitaine، هاي نهضر معاك، انت راك تحوس على les rôles، راك شايف؟ وهذا ال village ما فيهش les voyants. هادي بالك عرفتها ما بالكش بها، راك شايف؟ هذا ال village ما فيهش les voyants وانت راك تحوس على les rôles، راك معايا؟ وانت طلعت ب rôle، قلت لهم انا عندي rôle، راك معايا؟ انت قلت لهم انا عندي rôle et tout، شو راك تحوس على les rôles. تما دوك اي انسان يبروفي ال rôle تاعو ولا حطه عليه في الليل. هذه وحده. وانا يا اللي يقول لي انا paniqué، عندكم الحق من الاخر. C'est bon، خلاص الوقت. السلام عليكم، معكم ياسين. Bon خويا capitaine، مع الاول قنعتني، عجبني débat ديالك، عجبتني فيه، mais بصح à part حاجة وحده برك، دوكا ما على باليش est-ce que مليحة ولا ايانه. كي بديت débat ديالك قلت باللي انا مانيش SV، عندي rôle. دوكا انا من هضرتك الاولانية عجبتني و j'espère ما نكونوش غالطين، خاطر مادام عندك rôle تقدر تكون rôle مليح ولا تقدر تكون loup. دوكا ماذا بيك تبين لنا soit ال rôle ديالك واش يكون ولا راك déguisé، واحدة من الزوج. SV، je passe. السلام عليكم خوتي، انا مانيش نهضر مع ال capitaine، انا نهضر مع ال village يعني. انا كي فوتيت entre هذا وهذا. هذا بان لي ماشي genre تلفت له ولا كذا. انا باك شفت هذا وحاب يدي capitaine، ça fait une demi-heure يا خويا نعطوها له باش ما يزعلش. Mais en fin de compte هذا capable c'est un villageois، هكا capable loup، capable فوتينا تيري برك. يا انت راح directement اكوزيت هذا comme quoi c'est un loup، j'ai pas compris pourquoi. Genre premier débat، normalement tu parles de toi، تهضر على روحك، تتعرفنا بنفسك، تقنعنا حنا باللي انت ماشي loup. انت تيري directement c'est دوك انا ما باليش ولا انت loup ولا simple villageois، راك حاب تلقى loup. يا انا واش على بالي؟ هادي elle se démène، تحوس، راح تسات ال capitaine وشنو حبت، تحوس واش كاين واش ما كاش، تحوس على les votes. فلا ركبتي في الموجه تاع هذا directement contre يونس. دوكا يعني انا je suis pas en train de genre نحي يونس من الحساب، mais دوكا tout de suite ما على بالناش يا خو. انا اللي قنعني في ال débat تاعو هادي وشوية ياسين veut donner de lui-même، mis à part ça معكم simple villageois، وان شاء الله نجيبو له. السلام عليكم خوتي، معكم انس في. Bon، اللي يقول لي علاش فوتيت على يونس، يونس هو خويا في الحقيقة وما نلعب معاه، على بالي بلي jeu تاعو شغل نقي. يونس تقدر تفهمو، يونس كي يكون يمد في des débats ما يمدهمش فارغين، يونس تقدر تفهمو، تقدر تاناليزيه، على هذيك حبيت نلعب معاه. دوكا انا le jeune من هنايا كيما قال خويا من الصباح هو شغل حاب يديها شغل هي تاني، c'est juste que ماشي واحد تكون يدو فارغة واحد مع مرا، وعلى بالي بلي حيديها. كي لحقت لعندي باينة بلي واحد عنده خمسه، le vote تاعي ما شغل ما حيبدل والو، تما عطيتها لخويا، هذا ما كان. وثاني خويا ماشي هو اللي قال باللي يونس loup، هي اللي قالت باللي يونس loup، هو قال باللي راهم paniqués، هذا ما كان. خويا دوك نتايا ما عندناش la voyante وانت قلت بلي avec rôle، دوكا les loups باينة بلي هاد le rôle ما راح يكون contre هم، تما باينة بلي حيتيريوك الا كنت rôle ماشي معاهم. C'est bon. Bon، السلام عليكم، عليكم زكي، très simple et villageois. Capitaine، ما فوتيتش عليك parce que انت في شغل بينت لي بلي شغل تهدر برك، راك شايف déjà غير دخلت هضره برك، وهذيك هضره تاع انا ماشي simple villageois وعندي rôle من هذه، ال moment ما تهدرش، راك شايف capitaine، moment ما تهدرهاش، moment تبين باللي ال village تاعك بلي انت انسان قادر عليها وتقدر تجبدهم. سيد فوتيت عليه، c'est vrai تبانيكا ومن هكا، انا فوتيت عليه سكار باش ما فوتيش عليك برك، كان كاين واحد اخر نفوتي عليه، ما نكذبش على خويا، parce que انت ما قنعتنيش بلي انت capitaine، راك شايف. مانيش نقول لك بلي انت loup ولا ما على باليش، بصح ما تستاهلاش comme capitaine. انا حاسس بلي ما حش تجيريها، انا راني معاك نسي نجيريها معاك، بصح في واحدة اخرى لا ما نديرش في confiance. السيد والطفله تبعوك برك، راك شايف، متبع هادو كاع شغل راحوا متبع باش يفوطاو عليك، ما يعرفوا السيد، كانوا يعرفوا السيد يفوطيو على السيد، كان دار واحد اخر capitaine، كان دار السيد هذا capitaine فوطي على هذا وما نفوطيش عليك. والسيد شغل هاد les deux اكيزاو السيد direct شغل بلا والو. C'est bon، خلاص الوقت.